الو الو، راكم تسمعوا؟ الو الو، بيله صايك bien؟ صاي ايا صاي، مليح مليح. يا درت تريكو بالمقلوب. صاي تسمعوا bien؟ وانتي تقلشي وانا نخلص كل شيء. دبليو دبليو دا خوتي. bon غادي انا كيف فوتها بقاطع، زعما ما شاء الله، زعما ما نكذبش عليكم، دعوه فاتت bien، فاتت bien، الحمد لله، ايه فاتت bien. زعما شغل باش نبدو، قولوا لا باش نبدو. انا شغل كاين واحد اللقطه، شغل انا من نقول لكم شنو راه كاين، زعما ما نعلمكمش شنو رايح وكاع، حتى تشوفوا direct مع تيري اونري، راك فاهم وتحومتي. بس هذيك اللقطة تاع تيري اونري صرات بزاف صوالح انتم ما شفتوهمش، راك فاهم؟ تاع تيري اونري بزاف صوالح ما شفتوهمش. ومخدة تحت الكرسي، والله راني داير مخدة تحت الكرسي parce que انا كسير، راك فاهم؟ لا غالب حبيبي، انا نقولها لكم نحشم صاحبي. صاي الراب مع اي جي، يا درا احكوا لي شفتوا خرج لكم، parce que كاين صوالح في تيك توك اللي لقيتهم خارجين على باليش. وين راح ابو فلا vlog؟ جا سبيد منا، هذه تاع سبيد وكاع، من بعد دوك نطرقوا عليها. هذه تاع سبيد وكاع دوك نطرقوا عليها، غاي لاباس. تاع سبيد صاي، تاع سبيد نطرقوا عليها، غاي لاباس. كيفاش سبيد حداها ولا مريض هذا؟ ما درتش vlog، كنت تقولي درت vlog، ما درتش vlog. تاع vlog منا ما درتش vlog، باش نجيب لكم مثالي وما تزيدوش كاع تجبدوا لي عليها هذه تاع vlog vlog vlog. ما درتش vlog، جبد لي على vlog غير ما كان قارع. استنى باللي اني درت vlog ولا ما درتش vlog. مثالي صاحبي خرجها لك direct. ما صورتوناش، ما صورتناش. لا لا، شوف live سبيد، سبيد داير live، الله يسهل عليه داير live. خوتي صاي شغل دوكا ديروا في ريسانكم. نحكي لكم شو يحكي لنا. شكون اللي تكبر عليك من مشاهير دبي؟ لا ماشي تاع دبي تاعنا، خوتنا العزاز مشاهير دبي ما كاش واحد متكبر، كاع مطيحين حبه، فاهم؟ كاع زعامه وتاعنا، فاهم؟ شو ولا كاين واحد اللي شغل هذوك تاع الهيه تاع امريكان وكاع بتخلدوا. شكون توما؟ اساطير، تحسبوهم الاساطير. ماشي تيري اونري، تيري اونري وهضرنا معاه شوية وكاع. نوريكم دوك، نوريكم par exemple، نبدو ندخلكم غالوري تاعي direct باش ما تقولوا لا هاك لا هاك. هيا تبغي تشوف اللي بغيت تشوفها شوفها. صاي ما عندي ما ندرق على خوتي، نتوما خوتي ولا عزاز، شنو ندرق عليكم تاني؟ نتوما خوتنا والله العظيم. هاد اللقطة نبدو بهاد اللقطه، راك فاهم؟ بدل صوره انستا. خايني داير صوره خاي خوتي، photo de profil تاع انستا شابه ولا ماشي شابه؟ انا عجبتني شابه. هديه جاي bizarre، راك فاهمني؟ جاي bizarre. عجبتكم photo de profil؟ لا الى شابه W، الى ماشي شابه L. photo de profil تاع انستغرام جديده، شابه ولا ماشي شابه؟ W or L. متسالي la vérité باش يا نبدلوها دركا يا خلوها، فاهم؟ جايين عندك خوتي سكس كي داير الزين. عجبتكم photo de profil ولا لا؟ يا درا L. ما عجبتكمش هذه شي شابه؟ شاش راكم des artistes اللي تفهموا ال délire، ماشي تقلاو غير طبزوا. عندك كي داير photo de profil جاي شغل bizarre weird، شغل راني رايح style تاع The Weeknd، زعما عندي 20 مليار abonnés، ايوا شغل ندير دعوه شغل bizarre من بالك، فاهم؟ جاي شغل راك فاهمني، دير la photo de profil ملي كنت صغير، باش كي نروح تما كيقولوا شكون هذا؟ اوه هذا bizarre هذا، شو داير في les commentaires في ال bio تاعه؟ بيلوكس عنده بيلوكس كيك، راك فاهم؟ اللي يتخلخل كيف دي L، كيف L. راكم شوية مفتحين شوية ما على باليش. photo de profil vrai شابه صاحبي، تقولي والو، vrai شابه photo de profil. نولو هنا واحد اللقطة خوتي، نوريكم اكو باين، نوريكم vidéo complet تاع تيري اونري. باش نبدو تيري اونري ولا باش نبدو تيري اونري؟ نبدو بتيري اونري ولا بيرلو؟ تيري اونري ولا بيرلو؟ parce que ديك تاع تيري اونري شفتو توما غير 15 secondes، كاين فيديو فيه 54 ثانيه، دقيقة دقيقة فيه فيديو. باش نبدو تيري اونري ولا بيرلو؟ بيرلو راه الفوقه شويه. قولوا لنا باش شو ما تخيروا، بيرلو ولا تيري اونري؟ تيري اونري خونا ولا عزيز؟ ها شوف ما بين تيري اونري وهذا بيرلو كاع وانيستا ودافيد سيلفا، تيري اونري هو اللي جا artiste، جاي jeune. جاي راه فيها la jeunesse، شغل تيري اوني تبقى تحكي له على مدامتك دابست معاها، يقول لك اه لا متعود. شو راه بيرلو؟ هذوك شغل جايين طليان منا جايين كاع ما يرنكمش. قولوا لنا تيري اونري ولا بيرلو؟ شي دي دقيقة شي دقيقة و04، شي دي 1.04، شي دقيقة 04. هنري تيري اونري فيديو تاع شيرو ورا ايه هيا صاي شاشرة ما تقعدوش ما تدخلوناش في ايه، خلونا كسمو نبدو فيديو تاع شيرة. صاي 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 صاي. لا، فيديو تاع شيرة ما ندخلو، صح بالي صح. نبدو بتيري اونري، تيري اونري ياك صح. تيري اونري الاولى كان با كان جا شوف غادي هاد فيديو اللي خدموا les vidéos في التيك توك ومن les clips و les records وكاع. انا هادي اش غادي ندير؟ غادي نقلع الكاميرا وغادي نخليكم تريكوردوا الفيديو complet وشوفوا نتوما وحدكم، صاي. من بعد كي يكمل الفيديو نوريكم صاي اش صرا، parce que شغل صرات هاد اللقطة vrai كي نقول لك انايا embarrassing moment، موقف محرج جد بابا. بلا شفت ال reel تاع trio brothers في تيك توك؟ مازال ما شفتها. دوك نشوفوا، دوك شوفوا. انا هادي غادي نقلع، شوف غادي دوكا نقلع، ها طك نقلع هادي ونزيد، ها غادي دوكا نخليكم على الفيديو، دبروا يسونكم شوفوه، كي يكمل الفيديو نعاود نتلاقوا. تيري اونري. You're right. You're good. A hug. Why? Why should I? You don't hug me? Why should I? Give me a good reason and I'll do it. Because I'm from First of all, Algeria. you talk with your mouth full of food. That's the first. How can I hug you? You're gonna be True. chewing in my ear. No, this is love. But you're still talking. Okay. You have food Let me in your mouth. finish. You go, then we can have a discussion. Tell me, when you're done. Ah. You see? Respect, respect. My man. How are you? Good? Thierry Henry. Legend. Non, Thierry Henry is like Thierry Henry. Thierry en français Thierry. Thierry Henry. Respect. Leave him hanging, bro. You need to leave him hanging. قلت لك بعدين اعطوني رايكم في الفيديو، اعطوني رايكم في الفيديو. تبي نقول لكم انا دوكا راني باين، شفتوا ما هاد الفيديو انا هذا ما بغيتش نحطه، كنت خايف. قولوا لنا رايكم في الفيديو، كي بالكم هذا؟ بهدلتكم؟ انا اش دخلني؟ انا اش دخلني؟ جيت ندير له السلام داك سمو حبسني، حبسني ما بغيت والو. تيري اونري جاي ندير لك هكا السلام، قلت له حبسني. شغل نشعني، ما كذبش عليك. انا الاولى شغل شي كنت داير جوج كنت داير حبه اناناس وخابط فيها واحد بوراكه خفيفة تما في كسموه حبه اناناس حبه بوراكه نمضغ، كنت نمضغ نمضغ، خرج لي، كي خرج لي قلت له تيري اونري، قلت له هكا جيت طارق كتفي جد بابا حبسني. علاه يحبسني؟ علاه؟ على بالنا كنت في ارسنال داير تجري بزاف منا وكاع. احترم، انا غير درويش، راك تشوف انا غير مهبول، راني جاي منا، راني جاي كسموه في وجهي صاحبي والشعبي كاميري زق زق. شحال كاين من واحد هذيك؟ هذيك شحال كاين من واحد حشمني قدامه. تيري اونري هذاك ديرها موراه عمر صاي. Why? Why should I? You don't hug me? Why should I? هذيك Give me a good reason and I'll do it. Because I'm نعطيكم ترجمه، قلت له don't hug me وراه هودت. You don't hug me مدام تيري اونري ولا شي؟ You don't hug me normal hug me. الشعب راه مو حدانا مورانا، ما تحبسناش ولد عمي، طيبتنا ولد عمي. قال له because I'm from عباك تلفت لي because I'm from Algeria، راحت لي كاع. شبي تجاوبها تما حنبوك مالك. Right, you're good? A hug. Why? قال لي why. هذا سؤال جيت نعطيه هكا، قال لي why. كيف why؟ قال لي علاه. انا بسقسيكم، ايا ها هنا تعال راكم كاع تتفرجوا. You're good? A hug. ها هنا فيها تيري اوري. You're right. Okay. صاحبي تقدم تيري اوري، اي زق زاد تبع معاه غاية اوري. You're right. You're good. A hug. Why? اي قلت له a hug why. هنا شدير صاحبي، اي قول لي في هذه اللقطه شدير، اي قول لي انت شدير هنا، قال لك why، شو تجاوبه؟ اي لعبوا ليش مره واحد بهدلتنا منا وما على باليش، شو تجاوب في هذه اللقطه صاحبي؟ تحب اختبار فجائي، بصح ما تخممش بزاف، اصبر، طلق لي direct، اكتب لي دركا، اكتب لي دركا، طيحنا بامه. اياه قال لك why not، why not مليحه. تا خممت فيها، تا خممت عاد كتبت. انا تما جاتني direct، طاني فرد فجائي why. I am your fan and I love you. هادي والله ما على بالي. Because I didn't want to miss the chance while I was. هادي اجابه تكتبها في ورقه وتبعتها لها message. نقول لهم مبابي خير منك. شو تلعبوها لناش bizarre، شو كل يلعبها لي مهبوط because مبابي خير منك، اباك تيري اوري قدامك الكلمات كاع يهودوا صاي كلشي يروح. انا قال لي why وكانوا 10 مدورين بيا ما عندي ما نرده، نقول له خاطرش اختك عجبتني. نقول له I am your fan، نخبطها بصبعه تما جبد معاه بصبعه، قال لي جبد معاه بنفضه. نهبط له سروالو، اي حزرة شويه احترموه، اي كي دايره الدنيا هادي بزق عليه. تقول because I am بلال، هادي هي because you have big ass. حزق عليه. قول له who move first is gay. ايه دي حالة هذه. نقول له شو who are you، لا دي who are you بري عيان، who are you يجبد معاه بصفحة. قول له رشقت لي نعنقك، شو صرا نهضروا شغل نيشان مشي تقول تاكنوا لي. شد قول ديلاسولي ديلاسولي، قول English or Spanish. والله اعطاني سؤال محرج. A hug. Why? Why should I? Why should I؟ اي هذا سؤال تيري اوري فريت فيشتها انا، والله لو كان زعما جيت صاحبه نقول له فريت فيشتها في هذه اللقطه because انا مقود. لا you look like monkey. لا لا فريت فيشتها في هذه اللقطه خوتي، تفشها ولا est-ce que هذه اللقطه W or L؟ Don't hug. W ولا L؟ Why should I? اللقطه هذه اللي دارها هو هذه تاع why، هادو logique، هاد اللقطه اللي دارها W ولا L؟ A hug. Why? Why should I? Don't hug me. Why should I? Why should I؟ عاودها لي الزوجه كلب، احتراما ل carrière تاعك عاودها لي الزوجه. قولوا انا معليش fan تاعك عادي، باش ما تقوليش why should I، راك فاهم خوتي؟ هذيك اللقطه غير ريكوردوها حطوها في تيك توك كاع، خلي يشوفها جد بابا ويجي يعتذر لي. يا تيري اونري تعتذر، انا ما درت لك والو، صفري عاود عنك كاع كيف why should I؟ انا غير قال لي المسكين ما عنديش دراهم، انا غير قال لي المهبول، انا ربي الحمد لله يا ربي رزقنا حطنا في هذه البلاصه، مش عارف كاع مخلصين علينا رايحين تما على الله، قال لك اروح غطينا دير تغطيه، ما كنا نلعبوا، لقيت انا ندير لك سلام قول لي why should I تا ولا هذا سسرو. هذا الفيديو غير حطوه في تيك توك، خلي يجيب بزاف les j'aime، ردوا شغل حكموا هذا الفيديو، ها هذا الفيديو هذا غادي نسكت، حكموا هذا الفيديو complet وردوه viral في تيك توك باش يوصل في ماريكان وفي فرنسا يوصل له جد باباه، راه غير فرنسا هنايا for you page تاع تيك توك تاع فرنسا vrai يوصل له تمتم، وراه عاقل عليا باش ما يقولوا هاك ولا هاك، راه عاقل عليا ما يقدش انساني، ها راه يقول هذا هو حقه وات لقيته نشحته لازم يوصل له جد باباه. غادي نطلق لكم فيديو ريكوردوه حطوه في تيك توك وكتبوه هكا بال anglais ولا بالعربيه ولا كتبوه look تيري اونري refuse so bad for him منا رد حقي مريتها ها ولا فيديو شو تيري اونري. You're right. You're good. A hug. Why? Why should I? You don't hug me? Why should I? Give me a good reason and I'll do it. Because I'm from First of all, Algeria. you talk with your mouth full of food. That's the first. How can I hug you? You're gonna be True. chewing in my ear. No, this is love. But you're still talking. Okay. You have food Let me in your mouth. finish. There you go, then we can have a discussion. Tell me, when you're done. Ah. You see? Respect, respect. My man. How are you? Good? T'es rien horrible. Très horrible. سمحوا لي صاي الصوت. قلت لكم قالوا لي you took your food، قال لي your food is full of mouth. Still talking. Okay. You have food Let me in your mouth. In my first. How can I hug you? عندك شيء قال لي في هذه اللقطة، اسمع. From First of all, Algeria. you talk with your mouth full of food. That's You talk your mouth with full of food. Est-ce que هذه اللقطة respect طايح من عنده؟ Est-ce que طيحت له respect ولا normal؟ كي تبالكم؟ Est-ce que درت الغلطة؟ Est-ce que درت لقطة عيانة؟ كي قال لي your food is لقطة عيانة ولا لا؟ لقطة عيانة عندها الصح؟ اما ناكلوش؟ صح، باين نسقسيك. لقطة عيانة، درتو عليا لقطة عيانة normal. تلاقيت ب مداصري هذا وماشي صاحبك هو الغلط. اي اخوتي، شكون هذا؟ عيانه والله ناكل عيانه. اي صاحبي، سقسيك صاحبي، قلت لي عيانه، معليش. انا دوكا نشرح لك كاع، نعاود لك la scène كي كنت داير. كنت هنا طابله، كنت ناكل حبه اناناس، زدت فيها حبه pain choco، هذيك حبه تاع بوراكه. بعد جا شابي نصرطها direct بلا ما نبدا ندير السلام، normal. ام تلعبوها علاش عيانه اخوتي؟ نتوما ماشي بورجوازيين تاع باللي او لقطه عيانه ما احترمتهاش. Thierry Henry ارما، Thierry Henry عيانه، وين عيانه؟ Thierry Henry هما عندهم عيانه؟ لا، هما عندهم عيانه. هادو راهم يهضروا في الجنه ولا شيء، هما بني ادم غير كيفنا كيفهم. هذا ثاني روح تواليتي، خلونا ساكتين. شاشرة عيانه بنشرطها direct الماكله. You took your mouth is full of food. اي تما بندير لها كيما هكا، توما راكم باغيين ندير هكا هكا. Thierry Henry، ايوا يقارعني وانا ندير هكا، باينه بلي direct نعطيه Thierry Henry. جبتها له شغل، جبتها له stylé comme si صاحبي، فاهم؟ هو ما على باليش. قريت ادب الاكل ياسر صاحبي، طحت لي استاذ تاع عربيه، قريت ادب الاكل. هنا قاعد حولتوا قانون وادب الاكل ومنا. كون قلت له هود صباط وسلم عليا انت تاني المسخ. وهديه هديه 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 صاحبي، والله لا عندك الحق. ها هذا عند هذا عجبني، هذا عماد، هذا vrai عجبني. هو راه بدي صباط فيه، خلونا ساكتين. هو راه صباط ماشي manque de respect. انا هذيك حاجه، انا انسان كنت حاجه للاكل ماشي كيف كيف. هو راه رافد صباط، صباط est-ce que الحاجه ماشي الحاجه، فاهم؟ حط صباط صاحبي، نشرط انا ونديرو سلام. ولا راني غلط نيشان؟ ولا راني غلط؟ تقولوا لي والو، كيفي كيفه. هاو بوراك، ايا ها كنت جيعان خي، ها كنت جيعان، لا غالب. هاو بوراك شافي ناكل، كنت جيعان، كاين بوراك. بصح بوراك، اسمح لي، غي بوراك رونالدو ناكلها قدامه. صاي جات كيما هكا. هذا الفيديو الاول ما شفت تاع بيلو قاعد تخرب الضحك اليوم. هذه تاع قطر ندير لينا غايو زعما غير زعما بالتالي زعما باش ما نقولكمش منا ولا تاع قطر. هاد الخرجه vrai ندير لينا علامه لاباس، زعما باش ما نقولكمش هاك ولا زعما كسمو تاع قطر vrai ندير لينا زعما خوتي. زكزو تاع قطر، زكزو زكز تاع بيرلو. نروحو تاع بيرلو باذن الله، تاع بيرلو باذن الله خوتي. ايه الدنيا تاع بيرلو، زكز زكز تاع بيرلو. مالو؟ ايوا صح، تاع بيرلو وراها تاع بيرلو. تاع بيرلو وين صرات؟ غادي نعطيكم القصه تاعها باش تفهموا تاع بيرلو. لازم تعرفوا باللي انا جابوني كميديا، نخدم ميديا. الخدمة تاعي شايله، كنت انا ورضا الوهابي ورامي حمدان، الخدمة تاعنا نغطوا، نخدموا ال contenu مع اللي راهم جايبينهم باش شغل نزيدوا الضوء لل événement. كنا حنا مع دوك تاع الانجليز وتاع امريكان وكاع، حنا ما ماشي كيما الاخرين، حنا لازم في الميديا، راك فاهم. حنا قالوا لنا شغل ال moment الوحيد اللي تقد دير به فيديو هي النهار اللي ما قبل الماتش اللي هما يجوا يترينو، هذا هو الوحيد اللي نقدو زعما نهضروا مع ال joueurs، ندخلوا معاهم وكاع. ça y est، قالوا لنا منا طوك طوك، وجدوا شديروا les reels، وجدوا منا، وجدوا منا، وجدوا منا. قلت ça y est، خطاتك صاحبي، reel، محتوى، انا ندبر راسي، ça y est، نتكلوا على الله. بكرنا صباح ربي خوتي، هودنا على الله، الكار منو حرب حنا وال UK، هذوك من الانجليز وكاع، كل واحد contenu تاعو، غادي ندخلوا، غادي نخلطوها، غادي بيرلو سني من غادي تخلط حرب، راك فاهم. صح، هوت كيما هكا، غير دخلت، ça y est، غير دخلت، رضا الوهابي تزلج هاكا، داير هذيك تاع الزلج، هذيك تاع كي تماركي but، تزلج. جا عنده واحد قال له ممنوع منا تفوت الخط واللي اندار الاول. صح، جبدنا على جهة منا، طق طق، رحنا نتمشوا. كي رحنا نتمشوا عند هذيك تاع وين يريحوا، هذيك تاع ال vestiaire هنا، هاد البلاصة هنا، رحنا ريحنا هنا. انا ريحت تما، ما كانوا عاد مازال ما دخلوا joueurs. بعد بداو يدخلوا بشوية joueurs، جا امين ماتي. امين ماتي كان اللي يعرفوك، اللي ما يعرفوش كذاب. ايا خاي خاي، ايا اي نقص، والله عاودها عاودها، تشوف كذاب هذه. اني نحكي، خلونا نحكم، تقولش تخلونا كذاب او كذاب، خليني نحكي يا الراس. المهم جا هذا امين ماتي، امين ماتي هاني نعطيكم ب les preuves، ب les vidéos، شاك باغي دوك نوريك فيديو ثاني. جا امين ماتي، ريحنا، قعدنا نحكوا مع بعض. Oh, just score three hat trick to win the viral. Chilling. If I score one goal, I'm happy. Oh, really? Nah, you're good. How many you scored in منا طق طق، دخلوا غير joueurs. One. شغل صاحبي، راك فاهم، هذا باش تقول، باش ما تقولش اني نكذب ولا فيديو قدامكم. But penalty chilling kick. قاعدين نضحكوا نلعبوا من ها ولا رضا الوهابي مورا، باش تقولش نكذب، ها ولا مور امين ماتي رضا الوهابي. تشوف هذا الخط خوتي، هذا الخط هذا، اصبر ندير. But اصبر، راك تشوفوا هذا الخط هذا، هذا الخط هذا، هذا الخط هذا، قال لك هذا ما تفوتهش، شغل joueurs وين يلعبوا ما لازمش تفوتوا حنا هذا الخط. اي حيوانات يشرب، راني غلط؟ حيوانات هكا، انا بانو كي حيوانات ولاني غلط؟ كيف ما تفوتش خط؟ كيف جايبك تا ميديا باش دير محتوى وما تخش تفوت خط؟ راك فاهمني. صح، ريحنا شويه. بعد ما دخلوا légendaires هذوك joueurs، بيرلو كانوا عادة. صح، دخل بيرلو، دخل منا طق طق وكاع. انا صدمت، ماشي صدمت، شغل زدموج 20 واحد فاتوا الخط. انا قلت على الله، انا زدمو 20، ندخل ندير فيديو الراغي عاد بيرلو، نهضر معاه كيما درت مع تيري اونري، ندير بيرلو. بصح تاع تيري اونري كانت مور تاع بيرلو، هذه قبل تاع تيري اونري. ça y est، شغل جا تاع بيرلو، بعد جا تاع تيري اونري. صح، مفبرك، شا مفبرك خانزه مفبرك. انا غادي تغسلي موين مفبرك، شاني مفبرك؟ انا نوريك، دخلت لك غالوري تاعي، نعطيك تليفوني تاعي، نردك تعيشي معايا. مفبرك طبقية حاضره هادي، خلونا ساكتين. المهم هاي على الفيديو تاع بيلو، عطيت الموحي صاحبي، قلت له هاك الفيديو كاميريني، راح نتصور مع بيلو. ça y est، صح، ما على باليش نقدر نوريكم فيديو، ما على باليش نقدر نوريكم فيديو. ساعة ساعة ساعة، سيموني سيموني، والله sérieux، est-ce que لو كان نوريكم فيديو تقعد بيناتنا؟ والله لاني من نيتي هذه، والله ماني نزعق عليكم، والله لاني من نيتي، parce que شغل risque قاد هذا فيديو ما يقدش يلعبني العام الجاي. كيو يقولوا لنا تقعد هنا، والله قول لك والله غير هنا تموت، فاهم ولا لكو؟ الا بغيتو تدوا الفيديو تحطوه في تيك توك، راه كاين واحد قطري تما، شغل ديروا له blur في وجهه، ديروا له blur، شغل الا بغيت تحط فيديو دير غطي غير الوجه تاع القطري، هذا ما كان قلت. والله شغل لو كان تبينوا الوجه تاع هذا السيد ديروا لي مشاكل، شاف راك شايف، malgré غلط معاه كاع، mais معليش، فاهم، شغل انا normalement ما نفوتش الخط وكاع، راك فاهمني، mais معليش، راك فاهمني، غيديروها في وجهنا احنا، معليش، راك فاهم. المهم هنا تموت خوتي، نوريكم ولا لا؟ لا غير خطيك، بصح فيديو يضحك خاي، بصح كي ندير نبلوري خاي. فيديو يضحك ياسر. نوريكم ولا لا؟ راكم تقولوا لي ما توريناش باش نلعب عام الجاي. نوريكم ولا لا؟ اصبر شوف شحال كاين واحد راه يتفرج في ال live. اصبر باش ندير حسابي شحال كاين من واحد راه يتفرج في ال live. 1200 صح. نوريكم نوريكمش نوريكم ما نوريكمش. هاي اي اي تلفت لي والله، لا تلفت لي. ايش هذا هو اللقطة لازم نوريكم. واه اي انت بغي اخطيك سقمه. بلال وريه نعم وريه نعم الجاي. بصح زعما سؤال، لو كان زعما نوريه لكم دركا ويصرا problème، زعما قادر ما نلعبش على خاطر هاد اللقطة؟ قلع على وجهها، عرفتي اللي نروح المونتاج نقلع على وجهها وكاع. ولا عباك شنو ندير؟ عباك شنو ندير؟ اصبر شوف. اصبر شوف. عرفت، اصبر اصبر. غادي نديرو كيما هاك. صاي تشوفوا غير شوية مليحة، تشوفوا غير شوية كيما هاك. مليحة مليحة. او ما تشوفوا فيديو قال لك فاهم. ازك ازك ازك. هنا راني رايح عند بيرلو. خوتي انا رايح عند بيرلو مسكين كبر وشبن، غادي نهضروا معاه. بيرلو. جماعة لو سمحتوا بعدين. Not. بعدين بعدين بعدين. بيرلو ممنوع، legend. ممنوع. اسطورة. يا عمي بعدين بعدين خلاص. دايم زهري والله حدي واعرفه. رياني مليحة هادي مليحة شجرة. هادي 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 على هادي بيرلو زعما صاحبي كنت قاوم مع البارح بيرلو. شوف مش تشوف فيديو والله تشوف فيديو complet غير تخرب الضحك. قلت له هكا قلت له هكا بيرلو. انا كي ردينا والله لا رحت ال vestiaire جمعت. قلت والله ما نهضر. سبيد حدايا يلعب الشعب قالوا كانوا تما خي صاي قاعد تقول ردني خي شو هذا الدل موقف شي محرج يا ودي. كون نقلع لكم ديك التصويره غير لا خلي حنانيه ودريوي شوية. يا ربي افتح علينا شجرة حنا مهابيل يا ربي افتح علينا. صاي مالكي دير معايا العيب هذا فاهم، دير معايا العيب فاهم. ما نديرو التصويره هذا مريض شغل. انا جايبيني ميديا، انا جايبيني باش نغطي وندير المحتوى، وقالوا لي ارواح دهناها اليوم باش دير المحتوى. ورا المحتوى مفبرك محمد هيرون عاد محمد حبيبي هذه تاع مفبرك زعما كون انت مفبرك. واو فقت لي محمد. راني بين دوكا ندير المشاكل روحي على خاطر خانز كيما انت تقول لي مفبرك. والله بيلو كي دايرة صاحبي راه تقاوم. نقسم لك بالله لا كيما هاكا اخي والله لا العظيم لا شغل جات كيما هاكا. واحد اللقطة تاع بيرلو صبرت نعاود لكم فيديو زعما هاكا parce que فيديو قصير راك شايف. قال لك خوتي انا رايح عند بيرلو مسكين كبر وشبن، غادي نهضروا معاه. نعطيكم معلومة هنايا راك تشوفوا هنا واحد راهي كاميري معاه راك فاهم، وهذا هو اللي ردني، هذا راهي كاميري معاه وهذا اللي راهي كاميري معاه تما خلاه جا عندي انايا. خلونا ما ندخلوش في les détails وكاع. المهم نتوما شوفوا بيرلو. يا جماعة لو سمحتوا. ها ولا بيرلو، ها ولا بيرلو، ها ولا، ها ولا بيرلو، ها ولا هذا اللي يسموه ها ولا بيرلو، هذا هو بيرلو فاهم. بيرلو تحمتي. زق زق زق. بيرلو. بيرلو. يا جماعة لو سمحتوا بعدين. هو دالي هكا شاف فيه بيرلو دالي هكا فرح بيرلو. بعد هذا جاي خسرنا في النقرة مالك بيبي خلد زعما كي طرتني ربحت عطاوك دراهم ما تربح والو. ها غير رديتني جزائري وكودر كنبين لك وجهك. واو خلونا ساكتين، خلونا ساكتين، خلونا ساكتين. بيرلو كرع، خلونا ساكتين، خلونا ساكتين. يكبر بيرلو شا عاد شا باقي له. شا باقي له بيرلو دركا؟ صح كبر كبر واش بن وريه لنا. لا بنوري لكم شجره، خلونا ماش بندير المشاكل. لا هادي شغل شويه شويه باش ما نكسموه، فاهم؟ بعد هنا كنا هنا عندك هنايا هنا مي كانوا داير هذيك تاع conférence، ولا هنا سبيد هدايا منه ولا سبيد مدخلها شجره، سبيد مدخلها زايدها زعما تاع وانا هذه تاع هاكا وكاع ما نبغيهاش، ما كتبش عليكم. هذه تاع واحد يجي كيما هكا يتمشى وكاع. حبيبي تاني تخرغي كيف نو normal. كنت نعيط لك oui سبيد منا باش نديرو تصويره منا، مالك بيطغى فرعون طق طق كيما هكا. oui سبيد سبيد طيح حبه وراه صاحبي طايح لي منا وكاع طيح حبه. انا ما عنديش هذاك اللقطه تاع واحد كيما هكا تاع هو سبيد منا normal حبيبي. C'est vrai انت مريض وقاس يحسنها سبيد خوتي، فاهم؟ شو هذه تقع لنا منا تقلع تمشي كيما هكا. طيح حبه صاحبي وارقد على جهه، كتافك هوده شويه صاحبي، بتاع لنا مريض، فاهمني؟ دي الدنيا غادي تموت مع التالي، we all gonna die. جبت تصوير على جهه، قلت لها روح، كنت غير حدا تما لعبها ما يسمحش. C'est vrai قلت لها لك حال، قلت لها هاك سمو هذه غلط مني، ما لازمش نقول لك حل وكاع، فاهم؟ ما لازمش نقول لك حل وكاع، بصح قلت لك la vitesse طلقت لك حبه سبيد من تحت ما تسمعها دور منها. oui والله lost brother وكاع البارح تشوف فيها دوك لعبتها ما تعرفنيش معليش. دنيا الدور يعني عاده كي نبدا ندير les streams وكاع دوك يجي نهارك صاحبي، معليش انا عاده بادي صاحبي، معليش انا مادام نتوما راكم معايا انا ما عنديش ديك اللقطه خوتي. انا c'est vrai كنت تما نوريكم la vidéo هذيك تاعه، نوريكم الفيديو تاع هذيك تاع من شافنا هنايا. واحد تيقول لي واحد زيك، واحد تيقول لي ورا فيديو تاع سبيد، ورا فيديو تاع سبيد، ورا فيديو تاع سبيد، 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 ورا فيديو تاع سبيد. شنو راني داير بزاف صوالح like. فيديو تاع سبيد، ورا فيديو تاع سبيد، فيديو تاع سبيد، فيديو تاع سبيد. ها لا دي تاع ابو فلو. نوريكم فيديو تاع سبيد، اصبر. ها راني على تاع بيرلو. سامي سامي كي داروا تحصل شويه. سامي قلت له روح. الا ما نديروش صاحبي عيط. سامي واحد يقول لك باللي لو سامي زعف parce que عيط لك قال لك باش تتصور مع سامي صاحبي. شنو ما بيناتنا سامي صاحبي، شغل déjà سامي داروا له لقطه كاع عيانه. كنت نجو نهضروا نعطيكم معلومه، سامي ما لعبش même pas الماتش. اي ايدي حاله، imaginez جايبين سيد من تونس منا طق طق كاع ما يلعبش ماتش. عبالكم بها ما بالكمش؟ والله sérieux، est-ce que اللي على بالي يكتب على بالي واللي ما على باليش يكتب على باليش. Est-ce que على بالكم بها ولا لا؟ سامي ما لعبش كاع الماتش، ما لعبش. ما بالكمش بيهم؟ تفرجتوا الماتش؟ شفتوا سامي يلعب؟ ما لعبش. Imaginez جايب سامي وقالت له شو كان واحد يقول لك لا مسكين سامي يحسب منك سمو كاع. شو راه سامي صاحبي ça fait longtemps نهضر معاه نعرفه وكاع وخويا كاع، شغل ماشي هذيك تاع منا وكاع. هنا شغل هذه شغل كنت déjà كنت نهضر معاه كاع، شغل جات normal، جات فيه live زعما في الوسط. فيديو déjà هذا راه جايب 4 ملايين و 3 ملايين، شحال 4 ملايين و200. عيط سامي قلت له قالها سامي. قال لك شغل علاه ما عيطلهش parce que سامي شغل شافه باللي مزايدها مطلع حبه ما زادش. كي داروا تحب الا ما نديروشيكش هيا بالك سامي ريقلها لنا، بالك بالك على الله. موحي موحي خوتي موحي موحي. لا ولا سبيد. غادي لا جا سبيد صورني. قلت له لا جا سبيد صورني. صورني انا وياه OK. هاول شوف هاول. ها تصور معاه، قال لك لو كان جا هو يتصور معاه. اش كي داير اخوتي؟ نقز على واحد كحل، مع كل احتراماتي هذيك حاجه ماشي زعما ماش نقصف ولا اوه يا raciste ولا normal، هادي غير انا غير نضحك وشاشره. شو ما نقش ماشي رونالدو، هذا رونالدو ماشي نقز، رونالدو نقز نروح خلونا ساكت. انا كوني هنا شاشرو نقز رونالدو نقز روح تشبط فيه ونسلم له على راسه ونقول له احبك. اي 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 رونالدو على بالك مشي نقز نروح نتشبط فيه، واللي بغى يقول لي باللي انت مدلول، اللي بغى يقول لي انت ولا هذا ما عندكش النيف، رونالدو رونالدو نقز نعطيه تعنيقه اللي مولي طرطقهم له تكبر وتنساهم. لا normal normal، بصح شغل عنده واحد الكسمو عنده هذوك تاع الناس تقول له اوه سبيد سبيد، يدور يشوف غير في الجمهور هكا يقول له normal. اصبر شو على الله على الله بالك فريانا. بالك فريانا. الناس قالت نعيط. الشافعي عيط له كاميرا. فاهم. ها ولا ها ما لا يترين. هذه ها وخرتها غير كي جاو تري. ها ولا الراس. ها ولا. ها ولا الكحل. الكحل هادي اني نضحك، راك فاهم صاي. انا متفاهم. الكحل هذه الراي الكحل. تسرا كاين فرق بين واحد ابو فلاس شغل شوف différence ابو فلاس فاهم فلا ولد عمي شغل انسان طف ابو فلا شغل boum، ها عكس ابو فلا عكسها سبيد. ابو فلا انسان تريح معاه قلبك اي سامي داروا لك كيما تلعب في حومه ويديروك فوق طعام. والله لا سبي تاع سامي vrai شرف vrai عيانه طشي لا سامي توانسة imaginez جابوا باش يمثل تونس وما لعبوش. imaginez زعما انايا يعيطوا لي عم الجي ما يلعبونيش، عباك شنو ندير لهم؟ اقسم انا على بالي بلي نتوما راكم معايا، انا لو كان زعما ما يلعبونيش زعما على بالي شغل بلي نتوما زعما تتريقلوا الامورات باش ما نقولوش منا ولا منا، فهمني؟ بعد هذيك ça fait plaisir ça fait plaisir لا من النوع الرفيع زعما من فاهم انا ما نقولوش لا ولا زعما اللي ترك هادو اللي كانوا غير النوع الرفيع زعما ما نقولوش. انيستا خوتي جاي حشام شوية، انيستا جاي حشام شوية، انيستا جاي داك اللي قرا في ال classe حشام. اسامة ثاني ناس ملاح، اوسي مروه ثاني ناس ملاح، هادو ناس ملاح هادو تاعنا زعما ماشي هادو تاع العرب وكاع vrai ناس ملاح par rapport الاخرين لا normal فاهم. انيستا حشام تيري اوري vrai زعيم jeune ريسيبا كاراو، ريسيبا كاراو شنو ريسيبا كاراو؟ عباكم بلي الانسان ما يعرفش يهضر anglais، ما يهضرش كاع anglais ريسيبا. راك تشوف هادي اللي نهضر معاه ولا شغل سيدوي سيدي يهضر برازيليه ولا نسي نفهم على en anglais ونقول لها منا شغل بالاشارات شوية تاع you did great منا تك تك، هو ما يفهمش. imaginez تهضر معاه بالعربية ولا بدات تهضر معاه بال anglais ويجاوبك بالبرازيليه. السيد مريض. لما نقول له we don't know like are you gonna score tomorrow؟ I don't know فاهم؟ تحسه يفهم ويريبوندي لك برازيليه قد traduction بتاع زعيم ريسيبا زعما من احد الزعماء زعيم. شاش راه هنايا ها جيت انا رضا جا رامي شغل جالك، حنا كنا cover، حنا كنا نغطو هادي ال photo multiverse. فانم vrai زعيم شاشرو فانم لا زعيم فانم جاي مطيح حبه لازم يلعبها تحته عادي normal ما زاد ما والو. سي تاني امريكان streamer شايع وكاع normal مريح معانا مقصر معانا حطينا قهوة قصرنا غاية باش ما نقولوش بوقره ما كاش تما. هادي اش دخل بوقره تا امين ماتي تاني زعيم باش ما نكذبوش. ها ولا عندك فانم معنقك منه باقي غير شوية يطلعك للدار كاش مت. دافيد سيلفا كاين واحد الفيديو نوريها لكم هنايا وراه تاع دافيد سيلفا. ها كنت انا وهذا YouTuber من UK. هيا ها طلعي. I'll try my best. What happened? You fixed it? No, like there's a UK guy, he just gave me another one. Did he? Yeah. Oh, okay, sick. Okay. You're gonna break it today, yeah? Yeah. With you. Yeah. When we freestyle. I'm gonna take a picture with him. I want to be with you. قلت له هاني باين ندير تصويره مع دافيد سيلفا بس اني باغي نكون معاك فاهم؟ تعرفوا هذا؟ قلت له بس اني باغي نكون معاك، اني باين ندير تصويره باشا ولا نبي نكون معاك؟ صاي؟ قال لي علاه انا قلت له باش ما نبانش fan عادي. قال تصورنا فوتو عشوائية. فاهم؟ I do not look like a fan. Like a fan, you know. يعني تاع الاخوة هذه تعطيك شوية relation plus relationship. فتح بنا الزر. Can we take a picture of David Silva, please? Can we take a picture دافيد سيلفا please؟ يا القدر احترام راك فاهم؟ احترام ما تقولش منا can we take a picture دافيد سيلفا please؟ Malgré طاحوا لك دافيد سيلفا وما كاش اللي عارفك بصح شوف الاحترام. Can we take a picture دافيد سيلفا please؟ تواضع ما تواضع لله رفعه. هذه شيء هذا الفيديو هذه مش تاج غادي نشوفها معاكم. Okay, ready? From here, come here. انا انيستا كان فايت قلت لك can we take. انا قاعد نبان fan. انيستا شسرا. Can we take picture? اسبانيا منا بزاف صوالح، فاهم؟ هذا انيستا شسرا، la Coupe du monde، ميسي، malgré نكره ميسي mais انيستا. وجاي حشام، ما يدخلش ما يهدرش معاك تمتم تسمع، على بالك تحكمه، مش كيما تيري اوري. تيري اوري حكيت على مدامتي وكاع، هنا لا، فاهم؟ هو جاي حشام، هذا جاي غير هكا خدمه، يدخل direct. انا تسمى لك تحكمه تصويره، تخطف فيها تصويره، فاهم؟ Can we take picture? Running late. Okay. Here. لكن take picture، شافها قدامه، ما قاضي فيها والو، انيستا مسكين. Here. تواضع عنا شويه زعما، فاهم؟ عطانا حبه، طيح حبه هنا انيستا زعما، la Coupe du monde وكاع، طيح حبه. انا بيرلو منا جاي نهضر مع بيرلو مسكين كاع، ماشي la faute ماشي في بيرلو، في داك السيد. معليش، زيد زيد، فكروني شدرنا كاع، شدرنا شدرنا، فكروني شدرنا كاع. سقز هنا، سقز هنا. عباك les fans تاعهم لي باش كيما انا شغل تما تحس روحك قاوري. واه واه واه، عندك كم يديروا عندك. انا تما صاي، انا تما جاستن بيبر. واه بيتوشوك ما يقدوش يفوتوا. واه بلال بلال، انا فرحت، انا قاعد نقول انا وغير الزين. زكس كي دايرات لما يديروا. ركز لي، ركز لي على جمال حبيبي. هي تجي منها تقولي لي انت شادير هادي، نوضي ما الطريق اختي. زكزي كي داير الشعر الاصفر منه. شوفي ال ex، هذه message ال ex تاعي مالي اللي ما عنديش هاد ال ex، فاهم؟ زكزي الشعر الاصفر بلال. بغيت تحك مني وانت طاحت لي مريضه. نوضي ما الطريق، هايا جبديها جبديها هايا، ما نوليش، ما نوليلكش vraiment، ما نوليلكش، غير جبديها. ايه اللي كان شعر الاصفر يطرطق منه؟ يديروا هكا باغي غير تلمسني وانت يا طاحت لي لا منه. ايه جبديها هايا هايا، ما نوليش والله ما نولي ولا بابا شركة شو ديري. طاحت لي مريضه، ان شاء الله تلقى واحد خير مني. ايوه، ان شاء الله تلقى واحده خير مني، لقى واحده خير منك. شوف كاين اختيار. زكزي زكزي، شوف شوفي، الله الله كي ولينا، شوفي ولينا نخرجوا من السطاد نسنيو في التريكويات. الي شوفي الي الدورين بينا jardin. شوفي الله الله تجري. non non non، ايه جبتيها، والله ما نولي مريضة تيو. نخير نخير، وليت نخير، نشوف هادي ولا هادي ولا انت تجي لا منا. ايه جبتي جبابك كاع، الله ينعل كاع. شوفي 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 شوفي، الله الله، شوفي ما شاء الله اليوم مريضتي. شوفي نجم في الليل وانت يا منا منا. لا لا والله العظيم. بعد هنا دينا تصويره بال trophée، يا تصويره بال trophée هذه ما حطيتهاش، كاع تصويره ما حطيتهمش، فاهم؟ دير stream مع فانم، ما درت stream مع سي فانم. خوتي نسيت باش نقول عطيني ال numéro تاعك. عاود كي تلاقيت مع هذا، هذا تعرفوه؟ هذا وراه هذيك تاع اني اثبت. est-ce que هذا تعرفوه؟ هذا تعرفوه؟ تعرفوه هذا؟ شكون اللي يعرف هذا؟ هذا est-ce que تعرفوه؟ اللي يعرفه يقول لي شكون تعرفه ولا لا. تاع تعرفوه ليا مساحه. هذا كنت الشقه معاه نهار تالي. هذا امريكان جاك، فاهم؟ شو ولا عايش في دبي. قلت له باللي تلاقيت مع فانم، درت stream منه وكاع. قال لي ايوا والله، قال لي هذا هو افضل streamer ثالث في امريكان، كي يجي سبيد كايسن، بعد هذا هو الثالث، c'est هو اللي هو فانم. قال لي باللي على ما درتش التليفون تاعها، ال numéro تاعها كاع. انا قلت له انا تجيني شغل طايحه، شغل تجيني ما نبغيش نحرج نقول له اعطيني ال numéro تاعك ولا نتوما كي بالكم لو كان زعما فانم قلت له اعطيني ال numéro تاعك زعما نسحقاك ولا هكا، est-ce que طايحه ولا ماشي طايحه؟ انا تبان لي تجي طايحه. نتوما قولوا لي est-ce que la vérité، زعما la vérité، est-ce que لو كان قلت الفانم عطيني ال numéro تاعك تجي طايحه ولا ما تجيش طايحه؟ شغل قولوا لنا la vérité تاع فانم، est-ce que تجي طايحه ولا لا؟ قال لي لا منو. قال لي انت كي كنت معاه معناتها شغل كي هو شا قال لي؟ قال لي معناتها كي جا عندك معناتها شغل معناتها عجبته. لا عجبته، دايم كيف عجبته؟ سامحوا لي، ما توسوسوش. Normal contact. بصح اسمعني، على بالي بلي normal contact شو ولا شغل زعما تاع نروح نصدم لها نقول لها فاهم can I get your number، شغل ما على باليش طايحة ولا لا. نتوما راكو هناك فيها تناقض شويه. Est-ce que طايحه؟ شوف، باش ما نقراش بزاف parce que نتلف لي القرايه. كان يقول يبان مدامتك. لا لا لا، كيف يبان مدامتك؟ It deserve a try. بصح لو كان يقول لي يردك على بالك تبان انا صاين شغل كنت كان رادني بيرلو تيري اوري حبسني، ça y est عييت من الاحراج. نزيد هذا نقول له، يقول لي nah bro، ça y est نروح نموت، نلقى روحي تما direct quatrième étage. ما ديروش عليه كذاب. صح كذاب، معليش. Ça y est دوكا ما نديش عليك حبيبي parce que بديت تعيني. كاين اللي ما يبغوش يحطوا روحهم في مواقف محرجه. لا، énergie تاعه معاه كانت شابه، كي تقول له ما يردكش. صح، قولوا لي est-ce que لو كان ندي ال numéro تاعه مليحة ولا لا؟ لو كان ديت ال numéro تاعه، الا واه واه، الا لا لا. شوف هذه شوف باش يشوفوا نظموا الشات، W or L، W or L، زعما W لا واه ولا L لا. على ابو فلا راك مابوني؟ هو مش هو مابوني زوج ابو فلا ده ما كان. W or L، ندي. وين قلت اعطيني ال numéro تاعك؟ كوني في امريكا دوكا مع كايسن نايت دريك رياني. بصح قال لي، عباك قال لي، عباك قال لي خي هذا اليوم، قال لي قول والله، parce que اليوم خلع، قال لي قول والله، قال لي على ما ديش ال numéro تاعك؟ قال لي انت حمار والله. لا قاعد يقول لي كيما قال لي انت حمار. قال لي ما قلتش دير ال numéro تاعك منه. قال لي انا كنت بلاصتك نبعث لها message قول لها قال لي نبعث لها message قول لها عطيني خلي لي ال numéro تاعه. Est-ce que نبعثوا له message ولا لا خي؟ انا شغل والله لا صبرت، وقيلا واحد ال message شغل مانيش باعت message تا والو، شغل بغيت نبعث message وخرجت الفانم. كنت باغي نبعث message، نبعثوا له message ولا لا؟ تاع hi فانم، it was nice meeting you، can I باليش ما على باليش على باليش. نبعثوا له message ولا لا خي؟ Est-ce que لو كان بعثوا له message تبان طايحه؟ بصح غادي نندم عليها اساسا، غادي نندم عليها، غادي تخمم بعد نندم عليها. كي نقول نبان، imagine ما ريبونديش، كي نقعد نبان، كي نقعد نبان. قول له can we collab؟ Oh، can we collab مليحة هذه، تاع can we collab مليحة عجبتني. بعث لها message ولا لا؟ فايده ليك ساسا باش ما نتخربش. واه لا. Can I do stream with you؟ لا، can I do stream with you قلت تبان زقومه. الا قلقتها professionnel، الا كنت شغل هكا وعندك بيلوكس منا شغل تكون تبان هارب، فاهم؟ خليها على الله، خليها على الله. معناتها اللي بعد تطلقها على الله ولا صاي خليها على الله، على الله. الا جات من قدام جات. شوف لازم نتوما صاي نتوما راكم معايا، نتوما كنت ديسيدو شنو ندير في حياتي، نبعث لها message ولا لا؟ بلا شفت reel، اصبر، عادي شفت reel تاع برودر في تيك توك. اصبر خلينا نقرو الشاط، الشاط يطلع بالخف. قول له اصبر اصبر، عاود شو قال لي؟ شو يعطوني les messages اللي قد بعتهم له. Hey Phenom، it was nice meeting you، if you can send me your contact maybe we will do something together. هذه مليحه، مليحة مليحه. Take the chance، take the chance. معناتها نبعث message؟ لا لا، تدخل لها normal، كل اللي باغي تهضر معاه غير ami في الانستا. هذه مليحه، هذه حصيله، هذه اللي تدخل normal ولا ما نبعتوش، خلوه على الله، احنا مهابين. هضر كي تعاود تتلاقاه قول له can we keep in touch in iMessage؟ لا لا، هو لا بالاسبانيه نبعت. ليش؟ خلينا نبعث ولا لا؟ على باليش. Hey Phenom، it was nice to meet you. هو اصلا دخلك في story تاعه، واه حطيه في story تاعه. بصح ليش خي؟ على باليش خي. Hi Phenom، can I make contact with you؟ لا لا لا، شش راه لك message هارب. Par exemple hola amigo، نبعث له hola amigo على الله وصاير، نبعث له hola amigo. خي تلفت لي، تلفت لي خي، تلفت لي. شنو نبعث له؟ غادي يقزعك عن خاطري. قول له ça va شوية ولد حومتي. لا. Non نقول له واش صاحبي، عاد ما تقولش تعقنوا عليا، انا نهضروا ليش يا اخي، ما صار نخرج message ما نبعتش. دير معاهم انه قول له I'm planning to come to USA in the future، can you can shit. تلفت لي ما نبحتوش خي، انا ما صايم، انا ماشي هذيك تاع منا وكاع، احنا تاني احنا مهابيلك فاهم. دوك يجي نهار دير معاه امي منه، بعث له message، ما لقاش vocal، رب بعث message vocal خي. بلال شفت ال reel تاعتي، بعثها لي هذا ال reel عليه غير ال reel ابعث قول له احنا مهابيل come to Algeria ويدير collaborer. عباك نديرو شاشرو، ما ربحتوش. الا جات ربي يكتبها، الا جات كسمو خلي على الله، خلي على الله. الا بغات تجي هذيك سمو تاع الا ربي راه كاتب لنا نتلاقوا ونديروا محتوى تجي، ولا ما جات ما جات. الا كون باينة نديرو معاه، parce que شحال من واحد قال لي ديري ال live معاه فانم، كتبوا له ب message do collab with بلال ولا منه كي نكملوا ال live. عندك السيد مريض جاكيو منه مليون like، كز قتال سيد قتال الله يبارك. امين ماتي راه live، وراه live في تويتش، ضربوا طلع عليه اش راه يهضر، اش راه يقول. Sub. On fait quoi, Amine؟ On joue؟ Merci, Océane. راه مع اينوكس. امين زعيم، امين من الناس اللي تلاقيتهم زعما اللي الله يبارك، زعما امين راك فاهم، زعما مشيت ما شاء الله. غادي درك عباك نديرو شاشرة، اصبر شوف، اصبر شوف شو ولا عندك واحد يكتب لي I am the one who met you in game، I am the one who met you in game. لا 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 لا، صاي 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 oui كي دايرة، قول له hey what's poppin man، it was funny meeting you، hope we will do something together in the future. وهذه مليحة وياه، على بالك هذا message نبع، وهذا message شباب جد باباه. اصبر شو اصبر، غادي نقول لكم هذا ال message، قولوا لي لا ندرك ولا لا. هذا message vrai عجبني، شغل هاك شغل زق زق. Hey what's poppin، what's poppin man، it was funny meeting you، hope we will do something to get together. شدرنا على الله، على الله ولا شدرنا، تكلوا على الله ولا نخرجوا. W or L، صدموا على الله يا ربي، احنا غير دراوش وفقنا ولا شي يا الله. W or ال mode دير لي sondage W، نزدموا ولا لا؟ زدموا على الله ويا ربي وفقنا، وحنا غير دراوش ويا ربي افتح علينا ونجحنا وعندنا احلام صغار، ويا ربي وفقوا منا ويحققوا منا ولا لا؟ زيد in the future together in the future، yeah in the future. يا ربي وفقنا ويا ربي ولا لا ولا لا؟ صح زدت in the future، شا درنا على الله؟ W or L، شا ولا فوتو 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 باش تشوف، parce que كاين بزاف les messages. بصح شو غادي est-ce que نبانو، شو قبل ما تفوتي نبانو طايحين ولا لا؟ هيا هذه هي، حنا des Algériens مهابين، قد نوصلوا وين ما نبغوا في حياتنا، قد نوصلوا. W or L، هيا ما تنساش W or L، فوتو فوتو شو على ال vote ماشي يطلع لي هنا ال pourcentage. اكو تفوتو ولا لا؟ 200 واحد قالوا طوني، 33 قالوا لا خير. نصدم في سبيل الله، بسم الله يا ربي، احنا غير مهابل يا ربي رد علينا يا ربي على الله. ايا بسم الله، هذه حياة واحدة وغادي كاع نموتوا مع تالي، مع تالي غادي كاع نكونوا منا. انا كي نتفكر باللي منا. ال 100 عام الجايه غادي كاع اللي رانا هنا، كي انا كي هو كي بواه كي شغل، كاع غادي نكونوا ميتين. نتفكر بلي هذه دنيا ثانيه، الا تكبر علينا تكبر علينا، احنا غير مهابل دراوي شويه. يا ربي وفقنا. Déjà message عادي: "Hi, what's up, what's poppin, man? It was funny meeting you. Hope we will do something together in future." بسم الله. وجا بعثته. انا حمار خي، انا حمار. اي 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 اي، شدرت علاه بعثتها اخي؟ علاه؟ غادي نبان مهبول خي، غادي vraiment نبان مهبول. غادي يقول هذا الباكستاني شجابه ومن هذا، شكون هذا الدرويش اللي كنت معاه؟ شي علاه خي؟ علاه؟ علاه صدمتوني؟ علاه دمرتوني؟ علاه خي؟ "It was fun meeting you" ماشي funny. نعدي الباب، علاه ما قلتوليش حتى كي بعت؟ نعد باني صدمت، صدمت فيه حي. غادي نبان هنكوش، راني نبان vrai هنكوش قدام هذوك. ريحوا من shit، غادي نبان مهبول خي. هيا غير الله، غادي نعيشوا خاطره وغادي كاع نموتوا مع تيجي، كي انا كي هو. ça y est درتها، نكمل فيها خي، هديه درتها نكمل فيها. يا ربي وفقنا ان شاء الله. يا رياني بلا راك غلط في كتيبه، نعدي بابا كتيبه. هيا راك غلط في كتيبه، تحت كي رسلتها راك غلط في كتيبه. ها وريدا سيتي says راه يوجد فيه fun، "it was fun" مش funny. وائل حبيبي تا هذا وين؟ على ما رسلتليش. No, don't send. هيا ça y est ça y est، سنديت حبيبي، سنديت حبيبي، ça y est، اللي فيها فيها. انا ça y est غامرت، قصت روحي في البحر. هذا مريض هذا، حتى كي بعد نتوما العرب كي دايرين صاي، كيما تكون عندك تليفون تبغي تبيعه، ايا شا غير تبيعه، يجي شغل تبيعه ب1 مليون، جا عندك واحد بعته ب1 مليون، ماكو جيت عندي تبيعها لي ب2 ملايين. نتوما حتى كي نبعتو تبدو تفلسفوا عليا. طيب عكس، اللي فيها فيها. كيش نبعث لك reel تاع تيو brother؟ بعثها لي في انستغرام. اي صدمت، صدمت، ما تلعبها ليش منا. ça y est رحت، هاي حياة واحدة، غادي كاع نموت. Quand je tire, je vise pas à côté. J'en ai rien à Good. Needed a love. صدمتوني على شني درت؟ فاهم الله الله، احنا غير مهابيل، احنا غير مهابيل سيسا، احنا غير مهابيل. تفكر تفكر، toujours تفكر، احنا غير مهابيل. رياني حنا شا قال لي هذا؟ حنا واش دخلنا فيك؟ بصحتك. ما ريبونديش عليه. اصبر اصبر، ريبوندي عليه. راك طايح لي مريتي. احنا واش دخلنا فيك؟ بصحتك. صدمت على حي تسرى وقيلو، قال صدمت على حي. قول له ندير فيديو كيف تاع RP، لاخاطش محتوى RP راني مسحقك الدنيا مره واحده. بعت هذا ال message بعته بلال. بلال انت مقود صاحبي، كثر من speed، كثر من speed. هادي هذاك speed نعدي. خاي خاي، خلينا ساكتين، خلينا ساكتين. طايحه صاحبي vrai. يا ودي راني تي هذا وين 200 واحد، هضري مع دوك 200 واحد اللي قالوا clavier تاعك. حبيبي انا فقير، ما عنديش دراهم، لا غالب. رياني شادر تصدمت في حيط وقيله. Unsend. لا لا، ما انسنديش، ما نعاودش نقلع ال message. Ça y est صدمت فيها، نكمل فيها. هذه الدنيا واحده وغادي نموتوا مع التالي. Unsend. رياني. You attract what you are. رياني. حلو live تيك توك. الله فيت عباك، تحمست. علاه علاه خي، علاه رياني؟ علاه خي، علاه خي، علاه؟ علاه صدمتوني على وجهي؟ Speed هاو ما له داك Speed راه داير live. الله يسهل عليه، Speed راه داير live. حنا vraiment من سبب تا واحد. Speed راه داير live، بيخلعنا. Speed داير live، الله يسهل عليه. والله ما يخلعنا حتى واحد حنا. ما Speed راه داير live، ماش داير live. الله يسهل عليه خوتي. من التالي Speed داير live، شو ولا دير راه داير live. والله صاير انا صدمي على حيط خوتي، غير ما كلا تفكرونا. Ça y est. اي اي جي شيبل، اي جي شيبل صاحبي زعيم، راني نهضر معاه دائما كل يوم. جاب بالك اللي تقوى عندي في لندن، قلت لها ما نجيش. اي كنت في كيك واه زعامة. نتوما تاع تيك توك، نتوما راكم عاد هنايا، نقعدوا غير نهضروا معاكم نتوما. انا في كيك، انا كاع مخلطين، انا الشاشره انا كاع مخلطينها. امين ماتيا دير live، روح. لا لا خوتي، حنا تاني دايرين live، راهم دايرين live، حنا تاني دايرين live. 22 22. oui بلال، جيت من كيك. اللي جاي من كيك واللي يقعد فيه كيك صاحبي، ما تقعد تجيليش. انا نقرا في الشات تاع كيك، انا هذا ما نقراش. ال mot تاع تيك توك، حنبوك، قلع لي انا les commentaires. اللي بغى يجي يتفرج يتفرج في كيك. عمري، اوه بصح كتبت لي عمري هنا، جيت بابها الكلب. الياس قاسم، نطلعوا كاش مع واحد من الدراويش كالعاده، ندخلوا مع واحد. امل يوسف، شيخة المفسرين. صدمت في حيط. دوكا بعث message في الانستغرام في كيك، صدمت في حيط. اهلا وسهلا، كيف الحال يا امل يوسف؟ حسيتك معصب، بدك تتخانق. والله قل لي العظيم حتى لا. ما كنت راقد، جاني شارب منام. ريد بول كثير شكلك يا جاني بلال. حلم. شارب ريد بول كثير. شارب ها؟ ريد بول كثير باذن الله. يا امل يوسف. يا ويل يا ويل. امل يوسف، كنت نايم، جاني لا تبرق بعيونك. شوف شوف بلال بلال بلال. بلال حبيبي. ايوه. يعني بكفي شعرك واقف، لا تبرق في عيونك الله يخليك، ولا تضحك ضحكة شرشبيل. هذه قاعدة تحكي انا شعري واقف من عند الله، هذه حاجة الاولى. امل يوسف، انا مخلوق زي كذا. قاعدة تتنمري okay، علي. الله يهمك. وانا طفل صغير. لا لا لا. طواه لا، لا، لك الأسى. بس لا لا. انا طفل يا صغير. ابني، بعم اقول لك لا طواه تعمل هيك الأسى. معي، انا بخاف. دي. انا شفت اسمك امل يوسف. طواه الأسى؟ ملكة تفسير، صح؟ شيخة المفسرين. اه، شيخة. شيخة المفسرين. انا déjà انا كنت نايم، طاع لي حلم. déjà oui c'est ça. والله العظيم. طاع لي حلم، ماذا بيك يعني باذن الله تفسري لي. طيب هات هات، العب واغلبني اغلبني، وانا حفسر لك احلى حلم في حياتك. لا، لو كان ما نلعبش ما تفسري ليش؟ افسر لك، بس خلينا نلعب. لازم تفسري لي على كده نلعب، لا تفسري لي الحلم نيشان العب. لا والله، لازم افسر لك عشان نلعب يا بلال. لا، نخلص على التفسير، انا حوس في جوجل. روح على جو لا لا. اذا فسر لك مثل ما انا أمزح. فسرت. أمزح أمزح. طيب. أمزح. okay. امزح، okay، فسري لي، الله يرحم والديك، انا فقير جدا. بفسر لك والله، بس خلينا نلعب. والله هات طاح لي اثنين. منام. يا والله بلال يا مخلبط. لهوي. طاح لي منام يعني عشوائي، بدي تفسير يا شيخ. يلا العب العب العب. يا شيخ المفسرين، انا جايني يعني جايني contrat، يعني جاني contrat. طيب اقبل اقبل، يلا عشان اسمعك، اقبل. اسمعني، جاني contrat، ما اقدر اقبل الجولات. في سبيل الله فسري لي حلم، حلم بسيط يا شيخة. شوف الضحك، شوف الجمال هذا يا شيخة يوسف امل، هذا امل. عارف هذا الجمال. الحصان الأبيض يستاهل تفسير حلم، ما شاء الله. اصبر. يلا. اصبر. يلا يلا، راح احكي لك الحلم، يلا. يا انت اجمل وحده في التيك توك، اجمل مفسره في العالم. يلا احكي لك الحلم. مجنون هيدا. طيب يلا، okay. كنت نايم باذن الله، كنت نايم، كنت في حصان، حصان اسود، قاعد امشي في حصان، وكنت في ارض خضراء، امشي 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 زي كذا، تقلط تقلط. ما ابيض يعني، ما ابيض. وش ما ابيض؟ الحصان مش ابيض. ايوه، حصان، لا، حصان ابيض، فكرتيني، حصان ابيض، حصان ابيض مو اسود. شفت؟ ها ايوه. كيف عرفت؟ مفسرة امل يوسف. لا، انا مش بس مفسره. انت في كنت اشياء تنومي تانية. بنفس كمل. النوم ولا كيف؟ كنت معايا في المنام؟ انا كنت قاعدة هونيك شايفيتك، كمل. والله لا مفسرة، على بالك هنا بينتي لي انك مفسرة، شيخة مفسرين، فهمتيني؟ كنت في حصان ابيض، كنت اجري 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 في ارض خضراء، بعدين في هذيك الارض يعني خرجوا لي وحدين اشخاص حبسوني، قالوا لي هلا يا الدنيا هلا. okay، حبسوني اشخاص، نزلت انا، قعدت اتكلم معاهم كده، واحد من الاشخاص كان شغل شخص مرأة، كانت ام وليد، تعرفيها ام وليد؟ لا. هذه YouTubers، عمرها ولا بينت وجهها، انا شفت وجهها. okay، في الحلم؟ في الحلم، ايوه. okay. تكلمت معي، نسيت والله واش كلمت معي، تكلمت معها كده، طلعت في الحصان وبديت اجري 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 اجري، وبعدين والله ما ادري، هاكا خرجت من الارض والحصان ونقز يعني كده هاك طق، على بالي صار، لقيت روحي في مكتبه، مكتبه، فاهمه؟ شو يعني مكتبه؟ مكتبه تاع القراءه. okay. لقيت روحي في مكتبه باذن الله، قعدت في المكتبه، خرجت كيما انا هكا. شغل مكتبه كان فيها مين حقه، مين رياض محرز، تعرفين رياض محرز؟ لا. هذا لاعب، تكلمت معه شوي، قرانا شوي، بعدين قلت له السلام عليكم، خرجت من المكتبة ودخلت، رجعت في الحصان والاخضر، بعدين جريت جريت جريت. وش يعني؟ تعبت انت في الحلم. والله تعبت، والله تعبت. ما كان في باب جنة ونار ودبك برا وفات هو على الجنة وتركك برا؟ لا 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 لا، ما كان في، والله ما لو كان في اقول لك، لو كان في يا بلال هذا يعني هذا حلم زين. وراس الحجة والدتك، وراس امك، وراس الحجة والدتك، وراس الحجة والدتك، وراسها، راسها هو، ايوه وراسها. هيدا حلم حلمته، بس ما بدي اكثر. اذا قلت ايه وزرك على نفسك. شوفي والله العظيم اسمعيني، حق محرز وقع كذبه، بس والله لمت نفسي في عود اجري في ارض خضراء، والله والله العظيم، والله العظيم ما قاعد اكذب. انا عارفه انه بيحب امه كثير، هيك شفته، عرفت. بس نمت نفسي في عود ابيض وكنت اجري، والله. حلمت نفسك في شو؟ في حصان ابيض كنت اجري في ارض خضراء. هذا وش يعني؟ هيدا شغلك ما شاء الله، هيدا شغلك ما شاء الله، هيدا جريك في الدنيا، سعيك، العز اللي انت فيه، ركضك في الدنيا. يعني حلوة ولا مو حلوة؟ اكيد حلوة، لانه الخيل عز. اذا صح، انا حلفتك براس والدتك، اذا صح راكب خيل وعم تركض، دلالة على انك انت عز، انت راكب العز. لكن اذا تاليف بنالف من هون لبكرة، ممكن افتح لك، ممكن اكشف لك، اعمل لك مندل هلا، اجيب لك تفاصيل التفاصيل. اعطيني تفاصيل. بكشف عليك. لا لا ما تكشفي علي. okay. لا تجي ال private الخاص تكشفي علي؟ لا هون بكشف عليك. ايوه كيف تكشفي علي؟ تكشفي علي بدي اعرف يا ابني. اكشف كشف روحاني، فكر منيح، شعراتك واقفين وما في عقل تحتهم. كشف روحاني. كلفتيها لي شيخة مفسري، خلاص ما تكشفي علي. شكرا على التفسير يا ملكة الجمال، يا ملكة المفسرين. لا حول ولا قوة إلا بالله. شكرا جزيلا. أنا عارفة والله. العفو. الله يحفظك. الله ينسب لك. الله يعزك. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. الله. أم رقية. إلياس حيجيب معنا حدا. سامحينا. السلام. حسبت خرجت ودخلت، حسبت خرجت ودخلت. ابو العز راك تدور في حرام. كيف راني ندور في حرام؟ قال لك راك تدور في الحرام. يا راوي ابو طالب الاردني اعلامي منا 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 الجوهرة لندن، جوهرة لندن. طلع لي هيا طلع لي جوهرة لندن. وي جوهرة لندن ما شاء الله، جوهرة بإذن الله. والله هلا جوهر. أهلا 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 أهلين. ثلاثة مسهلة، أربع أهلات، ثلاثة مسهلة. هذاك الدبدوب اللي وراء خمسة أهلات. وش اسمه؟ خلينا نتكلم جولة، خلينا نتكلم. الدب اللي وراك ما شاء الله، امسكيه شوفه، احضريه. بعيد هذا هو. اوه لا لا، دب خيالي، ما اقدر احضره، دب خيالي هذا. ولا لا لا لا. كم عمرك؟ كم تعطيني عمر؟ اعطيك 27 29. okay، انت كم عمرك؟ متدخلي بس قولي لي، اعطيني قولي لي صح ولا لا عشان اقول لك. صاحبي السلام عليكم، كي داير صاحبي؟ هلا والله مرحبا بك. راكم ملاح؟ والله الحمد لله. اهلا اهلا. والله الحمد لله حبيبي. الحمد لله. انا غاية لاباس. هكا برك نشوف، هكا برك. شو ولا حبيبي؟ l'équipe قعدوا هنا. ساعة قولي لي كم عمر خي. اصبر. بيطلعوا لنا la famille تاعهم كاع. يا شو اصحاب تيك توك، انا فيك اروح اروح هذا التيك توك عاش بابا، خلينا منه تيك توك ولا خلينا منه بابا. ثلاث اهلات، اربع اهلات، الله يسهل. حبيبنا الغالي. كان متاكد. غادي باش نديرو شاشرو، غادي نرياجو على ماشي نرياجو، غادي نحط لكم نقيمو، غادي نقيمو الجواره اللي لعبوا، صاي الجواره اللي لعبوا، اللي شنوهم يلعبوا، ها مال الجواره اللي لعبوا، تعرفوهم الجواره اللي لعبوا، غادي نقيموهم بكل صراحه. انا كنت مو انا غادي نقول لكم بكل صراحه، نقيموهم مع بعض، شكون اللي خير، شكون اللي منا، شكون اللي منهي، شكون اللي كاع. صاي نثبتوا، حطوا هذه هنا، هذه هنايا، صاي طك طك، صاي بكل صراحه، بكل صراحة نقيموا مع بعض، صاي نقيموا مع بعض. نتوما تفرجتوا partie ياك؟ انا تاني تفرجت partie، غادي نقيموا مع بعض دركا شكون اللي لعبوا، شكون اللي منا، شكون اللي مني. C'est bon، صح. Bon، نبدا شوط بسبيد، شوط بلال حداد، شو ولا شوطه زعما حرقه، شتا فيديو تاع بلال من سبيد حرقه بلال حداد. هذاك سبيد خلينا منا، خلينا ما تجبدوليش عليه هذاك، الله يسهل عليه، خلينا نسهل عليه. Bon، نبدو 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 نبدو. صحاب تيك توك انا هنا يا خوتي. Bon، نبدو نقيمو، نبدو بمساعد فوزان. فوزان هذا مساعد هذاك normalement تعرفوه، مساعد فوزان، قولوا لنا وين تحطوه. Bon، كاين GOAT، كاين هذا GOAT اللي هو شغل vrai يلعب مريض، footballeur معناتها يلعب football، normal معناتها normal، I don't idea معناتها I don't know، و donkey معناتها حمار، حمار من التالي. نبدو بساعد فوزان. مساعد فوزان وين تحطوه؟ قولوا لنا مساعد فوزان وين تحطوه. مساعد فوزان، مساعد فوزان، انا تبان مساعد فوزان كيش يلعب خوتي GOAT بالتالي، سيد man of the match، ماشي man of the match mais زعما vrai يلعب غاية، انا نحطه direct. انا مساعد فوزان يلعب غاية vrai، شغل كون ماشي هو كانوا قادرين يخسروا. زيد هذا اوسي فوتي، اوسي فوتي، اوسي فوتي، اوسي فوتي، انا اوسي فوتي يلعب غاية خوتي، parce que déjà هو كان محتوى تاع بالون وكاع، شغل vrai عرق غاية لاباس، بس ماشي GOAT، نحطوه footballeur ولا normal، footballeur، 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 footballeur. اوسي مروه، اوسي مروه خوتي لعب غاية شوال خوتي، عيا كان عيان، كان يعني تعبان جدا، اوسي مروه كان تعبان، لا ماشي donkey، شسرو ماشي donkey، شغل عنده شوية فكر زعما يمد شوية les passes منا طق طق وكاع، بس مسكين كان فشلان زعما، ما نكذبش عليكم، انا شتا شغل ما شغل جاوب بزاف فرص كان قادر يسجل ما سجلش، فاهم؟ ناقص، ماشي footballeur، ماشي normal، ما على باليش، ما على باليش، ما على باليش اوسي، ما على باليش، ماشي donkey، لا لا ماشي donkey، لا لا ما على باليش اوسي مروه، ما على باليش زعما، ما نكذبش عليكم، اوسي normal زعما تبقى تلعبها في partie ولا ما تكلش عليه. ريسي بكراو، ريسي بكراو، انا خوتي كنت توقع منها بزاف، سواء كنت شغل قارع منها يدي كاش لقطة ولا زوج ما دارش، فاهم؟ انا كنت قارع كش ما يماركي يدي له ماكا، ريسي بكراو منها ما دارش خوتي، ما لعبش بزاف كسمو ما normal، ريسي بكراو normal، déjà رقيق ما عندهاش الصحة مسكين، الصحة كاع طايحت له. سامي شافعي مسكين ما لعبش كاع، سامي شافعي كاع ما لعبش، وهذا vrai حاجة طايحة عيانه بزاف، سامي شافعي ما لعبش ناقصش. Imagine انت جايبينك ودايرين لك صوالح وكاع ما تلعبش، vrai vrai عيانو، راك فاهمني صاحبي؟ Vrai عيانو ما نعدوش. سبيد، سبيد لعب غاية شوية، راك فاهم؟ لعب غاية ولا راك فاهم؟ شغل ما على باليش. سبيد GOAT، وين راه GOAT؟ شرا واش دار؟ À part داك ال feinte، دار feinte شباب وكاع. سبيد شغل بتاع ما على باليش، سبيد ثاني ما على باليش، سبيد ما على باليش، سبيد ما على باليش، ما نكذبش عليكم، سبيد vrai ما على باليش. عنده الدري، عنده جري، سبيد donkey، لا لا I don't know، I don't know، ماشي donkey، هو عنده يجري، عنده la vitesse، عنده منه وكاع، شو مولف يلعب basket، جا كبر في امريكان وكاع. ابو فلو، ابو فلو والله لا غير شي زعما مهداعي عليه، زعما باش ما نكذبش عليكم مهداعي عليه، تقا زعما normal، YouTuber ابو فلا، YouTuber، I don't know ابو فلا، ابو فلا I don't know، باش ما نكذبش عليك. شادر ابو فلا في partie، فقولوا لنا فكرونا ابو فلا شادر في partie، في ال partie مانيش عاقل دير حاجة زعما واو، فاهم؟ ابو فلا normal.